السلام عليكم. انا دعاء محمد ودي قناة في عشق الكروشيه. لو لسه ما اشتركتيش في القناة هتلاقي كلمة سبسكرايب موجودة تحت الفيديو او كلمة اشتراك، دوسي عليها عشان تشتركي معايا في القناة، وما تنسيش تفعلي الجرس اللي جنب كلمة سبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. وانا حابة ان فيديوهاتي كلها توصل للعالم كله، فدايما شجعوني باللايكات بتاعتكم والكومنتات، كومنتات كتيرة بقى تشجيعات ليا عشان ان شاء الله الفيديوهات توصل لاكبر عدد. انا كنت نزلت من فترة قريبة فيديو لغرزة بالخيط السميك. طلبتوا مني ان انا اوريكم كذا غرزة تانية، بحيث ان الخيط ده سهل جدا في ان هو يتعمل بيه سكارف على طول او كوفيات او ملابس عموما. فانا هوريكم فكرة غرزة جديدة سهلة جدا. استخدمت خيط هيمالايا افري داي بيك وابرة مقاس 7 تناسب الخيط دوت، وانتوا ممكن تستخدموا اي خيط سميك هيبقى مناسب برضو للغرزة دي. الخيط الرفيع هيبقى متعب شوية في الشغل. يلا نبتدي. هبتدي الاول اعمل عقدة البداية، وبعد كده هعمل للعينة ديت 15 غرزة سلسلة. 4 5 6 13 14 15. هسيب اول غرزة مش هشتغل فيها وهدخل في الغرزة رقم 2 واعمل فيها غرزة حشو عادية، وبعد كده هدخل في جسم الغرزة دوت بالطريقة ديت وادخل في غرزة السلسلة اللي بعديها واخد لفة على الابرة. هيتكون عندي 3 فتلات على الابرة ولازم نخليهم مرتاحين، واقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة. تاني هدخل في جسم الابرة دوت، وبعد كده ادخل في غرزة السلسلة اللي بعديها واخد لفة خيط على الابرة، يتكون 3، اقوم سحباهم مع بعض. الغرزة دي غرزة الحشو المائلة، وريتها لكم انا قبل كده في فيديو لسه من قريب، بس الغرزة اللي انا بوريها لكم بتاعت الاسهم دي تكرار لسطرين، ده اول سطر فيها والسطر التاني لسه هوريه لكم. دي كده بنخش في جسم الغرزة، الجزء الامامي بتاعه، وفي الغرزة اللي بعديه واخد لفة على الابرة يتكون 3 فتلات، اقوم سحباهم مرة مع بعض. هكرر السطر كله بنفس الطريقة لحد ما اخلص السطر، وبعد كده هوريكم بنطلع السطر الجديد ازاي. واحدة واحدة هتلاقوا ان الغرزة جميلة وسهلة جدا في الشغل بتاعكم. بصوا شكلها ازاي. هنهي السطر بسرعة وبعد كده اوريكم السطر التاني شكل. انا كده انهيت السطر دوت، وعشان نبتدي السطر الجديد هنحتاج نرتفع غرزة سلسلة ونلف الشغل. وركزوا معايا بقى في السطر دوت، احنا هنشتغل في ال3 غرز دولت، دي ودي ودي، هنمرر الابرة من خلالهم بس من ورا، يعني احنا وهنخلي الفتلة دي تبقى ايه فوق الابرة. يعني انا هخلي الفتلة هنا دلوقتي، وبصوا هدخل ازاي اهو كده، اول واحدة وتاني واحدة وتالت واحدة هخرج منها ايه الابرة، والف فتلة الخيط بالطريقة دي واقوم سحباها. هيتكون فتلتين على الابرة، اقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة، وبعد كده هدخل برضو في جسم الغرزة دوت زي ما دخلت في جسم الغرزة قبل كده. فهدخل في الجسم هنا كده، وبعدين هدخل في ال3 غرز دول اهم، واخد لفة على الابرة واخلي الخيط بتاعي يرتاح، واقوم سحبة الخيط من ال3 فتلات. تاني هدخل في جسم الغرزة وادخل في ال3 اجسام اللي هما بتوع الغرزة اللي هي بتاعت ايه العين الامامية والعين الخلفية، ودي العين التالتة هدخل فيها واخد لفة على الابرة واخلي الخيط مرتاح واقوم سحبهم. تاني اهو الخيط بدخل في جسم الغرزة، بصوا اهي الغرزة، هدخل في الجسم دوت وادخل في الغرزة اللي بعديها هنا اهو،
بما فيهم العين التالتة، يعني دي كمان. وبعد كده اخد لفة على الابرة واطلعها واخلي الخيط مرتاح واقوم سحباها مرة واحدة. الغرزة على فكرة ممكن تحسوها في الاول ان هي صعبة، انما هي مش صعبة خالص. اول ما ايديكم هتتعود عليها هتلاقوكم بتشتغلوا بيها من غير ما تقعدوا تلفوا الشغل رايح جاي. انتوا هتحسوا بالشغل وانتوا بتشتغلوه. يعني بصوا اهي خلاص انا حاسة بيها وشايفة الغرزة بتاعت السطر اللي بعديه او الغرزة اللي بعديها يعني، واقوم واخداها لفة وعلى طول اهي، واخلي التلات غرز اهم 1 2 3، التلات اللي هما العين الامامية والخلفية، العين الخلفية والامامية والعين التالتة، واخد لفة على الابرة واقوم ايه سحباهم بفتلة واحدة. هكرر كده لنهاية السطر، وبعد ما اخلص السطر هوريكم هنرتفع السطر اللي بعديه ازاي. بصوا شكلها بقى من قدام ازاي، بصوا خدت شكل السهم ازاي. فانا هخلص السطر دوت لحد ما اوصل لهنا، وبعد كده هوريكم السطر الجديد ازاي. هو عبارة عن تكرار للسطر دوت، بس بدل ما هو على السلاسل على غرز الحشو، بس انا برضو حابة اوريهولكم هيبقى شكله ازاي. خلصت كده السطر التاني، وده شكل الغرزة من الظهر، برضو شكلها لذيذ جدا. هرتفع سلسلة والف الشغل، وده كده شكل الشغل من الامام. برضو هنا انا هشتغل في الثلاث عيون، العين الامامية والخلفية والعين التالتة. فهدخل دي غرزة السلسلة اللي احنا عملناها، هدخل بالابرة في الثلاث غرز اهم 1 2 3، واخد سحبة خيط والفها غرزة حشو عادية. وبعد كده تاني هدخل في جسم الغرزة اهو، وادخل في الثلاث عيون امامية خلفية تالتة، واخد سحبة خيط واشتغل عين واشتغل قصدي غرزة حشو مائلة. تاني هاخد لفة من الخيط اللي هي بتاعت جسم الغرزة، سوري تاني اهو جسم الغرزة اللي احنا قلنا عليه، هدخل فيه وادخل في الثلاث عيون واخد سحبة خيط وخليها مرتاحة، واخد لفة اسحب بيها الخيط كله. هكرر السطر التاني والتالت عشان اكون الشكل بتاع الاسهم بتاعي. وزي ما قلت لكم جميلة جدا في عمل الشالات والسكارفات، طبعا في الشنط انا عملت بيها قبل كده بورتفيه، هتلاقوا اللينك بتاعه في صندوق الوصف. ده كده شكل الغرزة بعد ما عملت مجموعة من السطور. عملت مجموعة من السطور عشان تبان الغرزة اكتر ليكم. اتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنسوش زي ما قلت لكم لايكات وكومنتات كتير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد، وما تنسوش برضو تشيروا الفيديو. والسلام عليكم.